عندك جلابه هذه جاكوار، عندك فيها ال noir وعندك فيها la couleur هذه، دارت 980 الف. جلابه جاكوار 980 الف. اللي تعجبها حاجة كيف كيف كيما قلت لكم capture d'écran تبعتوا لنا، ديروا pause الفيديو كي نكملوا خلاص الفيديو، ديروا pause الفيديو capture d'écran وبعتونا. les tailles فيهم 1 2 3 4، عندها من ال M حتى ل 2 XL، داروا 980 الف. Louis Vuitton هذه دارت 1,080,000. عندي الشانيل هذه دارت 980 الف. عندنا les tailles كيف كيف كل madame، les tailles كل راهم كاينين. اختي الحانوت راهم en face نجمو موبيلي، سقسي على صبري مود. دوك نخرجوا برا نعطي لكم ال position تاع الحانوت، تبعوا معنا برك بشوية حتى نكملوا السلعة. هذه ال solde 400 الف. عندنا les babouches هادو تشوفوا les couleurs اللي فيهم اللي بقاو، رانا حطينا les photos تاعهم، داروا 150 الف. عندنا Louis Vuitton وعندنا هادم تاع الستراس 150 الف، لا 220 لا والو، 150 الف. وهادوما داروا 100 الف، صولديناها ب100 الف، هادوما ب100 الف. رانا عندنا حوايج ملاح، صبروا معنا شوية. هذه جلابه ميكي ماوس في ال noir، هاي بقات الاخرى هذه وبقات في ال bleu nuit. ال bleu nuit تاعها سي حلوة ياسر، شوفوا ربي يبارك ال bleu nuit، صدقوني والله charme ياسر في اللبسه وحتى برا، يعني تعجبني خير من noir. انا تعجبني خير من noir، malgré noir هي اللي فضت وكل واحد وال goût تاعها كيفاه. الفيرزاتشي هذه دارت 1,080,000، فيرزاتشي هذه 1,080,000. merci merci، ربي يحفظك اختي، ربي يحفظك. هذه دارت 480 جلابه جاكوار. شوفي هادما راهم deux motifs، عندنا les motifs تاعها جاي بالجاكوار من اللورا، وعندنا ال motif تاعها جاي ton sur ton، دوك نعطوه لكم. هذه فيها ال gris، جلابه هذه فيها ال gris 480 في جلابه جاكوار. جلابه فيها une seule poche، poche جاكوار بعد، وعندنا في الزر هكا جاكوار في الزر. عندنا les robes هادم صليناهم 700 ألف. عندك هذه 500 ألف، عندك هذه 500 ألف، عندك هذه فندي 500 ألف. العباية اللي حطيناها البارح في ال live، bon لي ربي يبارك فيكم اللي قاعدة تتفرج في الفيديو اول مرة تجي، من قبل ما تخرج من la vidéo دير j'aime la page ولا على تلقى حاجة اللي حتعجبها. وعندنا bon prix، هذه la robe دارت 900 الف solde، بقات كعبه واحدة. عندنا la robe هذه 1550. تشوفوا السلعة كيما هكا قاعدين نحطوا فيها كيما، خاطر ماكش ما عندناش حل كيفاه نديرو، ما نقدرش نعقبوا بالحاجة. bon هذا la robe دارت 1780، وداخلين موديلات كيفها ب 1250 و 1450 ب les couleurs كل ب les motifs ياسر ياسر. عندنا القفطان هذا la robe caftan هذا دخل البارح دار 1550، ها 1550. كي تجيني نحيو لكم 50 اللي بارطاجاو اللي داروا j'aime هذيك، وانا عندنا bon prix خلا خلا خلا. شوفوا ربي يبارك قفطان هذا في اللبسه وقدامكم، ربي يبارك 20 كعبه ما قعدتش بين حانوت تاعنا هذا وتلبوني، ما قعدتش نهارين، بقات هذه الكعبة الاخرى وفي الحانوت تلبوني فض. العباية اللي حطيناها هذه دارت 1800. العباية هذه راهي تول، وهذه راهي مخدومة à main. هنا راهو هذا العدس هذا راهو مخدوم à main، هذا كاملة مخدومة à main. هذه راهي اندو وعندها العدس تاعها en cas ويزيد يروح لك، راهي خدمة ربي يبارك، راهي made in India، ها جبناها من الهند، حاجة top. السلعة دي دخلت البارح. هذا راهو خش bagage à main، مازال يزيد يخش ان شاء الله الايام الجاية. العباية اللي حطيناها البارح في la vidéo 1450 داخله بربي ان شاء الله السلعة. مادام عندنا ربي يبارك واحد السلعة واحد السومه، رانا عندنا سلعه اقل من نص السومه عند ناس الاخرين. رانا دخلنا بضاعة ما شاء الله، والبضاعه دي عندها فايت شهر، عندها فايت شهر من اللي جبناها، يعني بربي ان شاء الله السمانه دي السمانه الجاية تخش بضاعة بقوة واسعار خيالية. ودي اللي تفض كيف كيف اللي نعطي لكم في السلعة دي اللي تفض ما تبقاش تكون قادرة تعجبك في السلعة دي، والسلعه الجاية ما تلقايش حاجة اللي تحوسي عليها، يعني ما تزيدش تعاود تخشي، يعني اللي عجبتها حاجة تشراها حتى السومه ربي يبارك. هذه جلابه 500 الف solde، هذه جلابه 500 الف solde. هذه جلابات كل كانوا يديروا لكم عن بالكم، هادو راهم في ال original 500 الف solde، 450 الف solde، 500 الف solde. دخلنا لكم سلعة بربي ان شاء الله ملاحة الايام الجاية، صبرونا برك، راهي طولت عندنا شهر ونص من les bons، احنا قاعدين نستناو في les bons تاعنا، نصبروا شوية بربي ان شاء الله راح تخش السلعة، مشنا احنا اللي بيدينا، راهي الحكومة راهي قافلة عليها في ال port. Bon، هذا solde 400000، هذا solde 700000. اللي كانوا يديروا 1100 solde كل 700000. هادم les robes solde 700000، solde 700000، solde 700000. عندنا les tailles كلها حتى ل 54، وتلبس هي 56، 58. هذا كاين des modèles فيها يلبسوا 56. 700000 كانوا 1100، مازال تتلبس هذا واحد شهر ولا شهر ونص وانت تلبسي فيهم les robes هذوما. كيف كيف 700000، 700000. كاين ناس شراوهم 1100، هذا هو ال solde. سامحونا، خير من نخبيوها العام الجاي واش نديرو بها؟ نبيعوها 700000، نبيعوها بالخسارة خير من ما نخبيوها. هادما solde 300000 درهم، 200000 اخي، هادما 200000. جلابة marocain هادما 200000، هادي marocain 200000. هادي الخضرة 200000 درهم، 150000 الخضرة هادي 200000. عندنا corbeille هنا درنا لكم فيها solde 200000. les robes تاع 400 و 380 رانا صولديناهم 200000. هاي كيفاه la robe كي تجيو هنا غدوة كديكوفريهم ان شاء الله. هاي la robe كيفاه، هاي ب les strass و made in Turquie، هاي made in تركيا 200000، ما تلقاوهاش. طلع شينو دير 280000، 250000، صولديناها 200000. 350000 هادي solde، لا 380 مش solde، كان 380 قلبناها 350. كل motif عندنا فيه les couleurs وعندنا فيه les tailles toujours 350000. Bon، اللي قاعدين يديروا في ال j'aime دركا يبارطاجيونا في الفيديو، كي تجيو راح نزيدو نحيو لكم فيهم les robes هذوما، d'accord؟ اللي تجي هنا في الحانوت راهي 350000. اللي يتفرج في الفيديو يقول لي راه قال لي صبري، اللي دار j'aime وبارطاجت فيديو في ال groupe راهي تحسبها لها 300000. les robes هادما 380، 300000. سفيان، اللي تجيك وتقول لك انا تفرجت الفيديو وعجبوها les robes هادما 380، نحسبها لها 300000. زيدوا شرفونا بالولايه تاعكم، ربي يبارك فيكم. حاب نعرف ال clients تاعي شكون من ولاية القاويه. عندي ياسر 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 قاويه، خاطر ماكش راح نحلوا ان شاء الله بوتيك جديد. حاب نعرفوا درك الولايات اللي كاينه اللي عندنا ياسر متتبعين، راح نديروا فيها ان شاء الله boutique. Bon، عندنا رانا داخلين في مشروع جديد، هو حانوت جديد. حابين نعرفوا ال clients تاعنا اللي كاين ياسر في الفيسبوك مين وش من ولايه. Bon، شرفونا بالرقم الولاية برك، شرفونا برقم الولاية باه نعرفوا احنا à peu près شكون ياسر، وش من ولاية عندنا فيها ياسر، باه ان شاء الله نحلوا فيها محل. ان شاء الله حنا ندرسوا المشروع ان شاء الله، وكي نشوفوا الولاية ندرسوا المشروع ونشوفوا البلاصة الملاحة اللي فيها اكتظاظ، يعني فيها ناس ياسر، ونحل لكم فيها بوتيك، يعني اول محل خارج الولاية ان شاء الله. ما نعرفوش من ولايه، شرفونا برقم الولايه، ربي يبارك فيكم. هذه solde 350 الف جلابه، بقات كعبه ولا زوز. هذا solde 400 الف، زدنا نحينا لهم. هذا solde 400 الف، جلابه اللي كانت دير 900 و800 و700، 400 الف برك. Bon اختي، المحل راهو في الحجار في مدينة عنابه مقابل l'agence تاع موبيليز، ونديروا التوصيل اختي للولاية.